المشكلة ما هي قضية فلسطين، المشكلة لبنان راحت وراها. البيت هذا في ضميري من سنين يطرق على مسامعي ويتناهى من كثر ما شفنا من الذل بالعين. لو تمرض العينين قلنا عساها، والله ما فيها بعد واحد اثنين. يما حياة العز ولا بلاها، إن كان ما نسمع بوسط الميادين تكبير تنياصل البوشن صداها. لكن نصر الله حسن يا مساكين، لكن نصر الله حسن يا مساكين. أروى الكبودة اللي ذبحها ضماها وليد جنب ولاط قد له سنتين، لسنا بضد الحرب ولا معاها. مبسط ما بين خضرة البساتين يجامل أمريكا ويكسب رضاها. يا أخي مدامك ما تبي تقول آمين، لا تعزج العالم وتقطع دعاها. الحرب أصلا من قبل عصر رابين، لا تقول حزب الله هو اللي بداها. الحرب أصلا من قبل عصر رابين، لا تقول حزب الله هو اللي بداها. ودامك ما شاء الله فاهم بالقوانين، قل لوزر أمريكا لجيت وزراها. فرعون ما يعبدها غير الفراعين، لا تنتقد الأشخاص حسب انتماها. تمدهم إيران أو سوريا زين، يهود تل أبيب من اللي عطاها؟ أصحابك القرى الكرام الميامين اللي على الإسلام دارت رحاها. تمدهم إيران أو سوريا زين، يهود تل أبيب من اللي عطاها؟ أصحابك القرى الكرام الميامين اللي على الإسلام دارت رحاها. ولبنان ما هي صوت فيروز والتين والردوف اللي ما شاء الله علاها. لبنان تاريخ العروبة من سنين، مسيحها والسنة وشيعاها. مصيف في لبنان قدام شهرين، ساعة ما جات الحرب راح ونساها. مشاعر الشيعة مع السنة الدين، مدانها المسيح واللي سواها. والناس منقسمين في الصوت قسمين، قسم ما يبغاها وقسم بغاها. والمقاومة حق وشرح حقها الدين، والناس من دون رضها أو سماها. وحنا مع الشيعة ترانا شيعيين، أهل المعزة كل بونا فداها. حنا مع الشيعة ترانا شيعيين، هل المعزة كل بونا فداها. من قبل عام 2000 ومن بعد 2000 ما حرر الجنوب إلا دماها. عيتوا مرون الراس للحين وهي التفاخر والعديسة اهتباها. وميس الجبل صوت على الطيبة بزين، قولي الكفر كلا لا تخشى عداها. ولو شفت بنت جبيل يا نصر حطين أنصار أصحابك كأنك تراها. ونصر جبل عامل وأمجاد شيحين، ولواء غالوني دفن في ثراها. وكل الطوايف من غلاها مضامين، وقلوبهم متوحدة من غلاها. تتبجح إسرائيل على هالجنين وعلى عرب غزة بكثرة دهاها. وتقول حن مليون وانتو ملايين، وفي ستة أيام العرب من كواها. والمقاومة في شهر واخرها الاثنين، الله نصرها لأنها اللي اصطفاها. لبنان لو نبعد ترانا قريبين، أقرب من أشناب الرجال اللحاها. بالمال والإحساس واللي الله يعين، لأنك أرض الكرام وثراها. المشكلة فعلا قضية فلسطين، وش عاد لو لبنان راحت وراها؟ البيت هذا في خيالي من شوين يسأل ورا عقليتك وش بلاها. يا محمد بن الذيب يا واسع العين، نفسك سخاها فوق طاقة عطاها. كثر الذبايح في كبار المواعين، ما يمشي بفكر السياسة وذاها. عندك حمية بس وين المضامين؟ زود انفعالك والغضب وش وراها؟ وفر كرمك وفزعتك للقريبين، واترك حسن للضاحية وقصراها. دامه تمرجل واختطف منهم اثنين، واللعبة انكشفت قبل مبتداها. خله يسدد كاش ما ينفع الدين، اصلا ما هو قد اليهود ودهاها. قدم لهم خدمة وهم مستفيدين، لو هو يهودي مثلهم ما قواها. عطى بدال الضوء الاخضر خضارين، قال اذبحوا شيبانها مع نساها. اروى كبود الاغبياء والمجانين بالصوت واللجة وتالي غباها. واطي وبالنكبة وشيعته واطين، صفوا معمتنا وهم من عداها. المسرحية باينة بالعناوين، خلف الكواليس اليهود تحماها.
ليش اليهود اغتالوا الشيخ ياسين والرافضي صاحبك حيب حماها دور ورا الشيعة خيانات ويبين تاريخها لا كرم الله الحاها إن صرت شيعي ودي أطلبك ثنتين قبل القصيدة ينحدر مستواها صر شيعي لحالك وحنا بريئين من حربك اللي مبتلش في لواها واغسل عروبتك الغبية من الطين وامسح نحرها واجتهد في قفاها الحرب في لبنان ما هي بعارين ولا جموس مرهمات وغثاها تفتي لنا ذا زين وفلان ذا شين وتناصر الشيعة وتخطب رضاها وتضمنا بصوتك لهم بالميادين على عماها ما نقصنا عماها العلمنة فصل السياسة عن الدين الظاهر انك فاهم من محتواها يعني بلاش من الشعارات يا شين لا صارت اللعبة تعدت مداها رايك يخصك لا تعم الملايين من أمة السنة وتعلن خزاها افهم وش اللي يدور حولك وبعدين لا من فهمت اكتب على مستواها ما هو جديد إننا نصير مهزومين والقدس عكر حرق الأقصى سماها إن كان عزتنا بحزب الشياطين نبقى وقل عزته ما نباها المشكلة ماتت قضية فلسطين من صارت الملح وقصايدك ماها صالح اليحيى.